مروج للتراث يعني ماشي في جهة معينه، parce que انا لا، كنت بصفة استضفت عامة. مروجين للتراث، كاين اللي يقول لك انا مروج للتراث العاصمي ولا التراث منطقة الغرب، ولا انت يعني التراث لا، بصفة في عامه. الترويج تاعي انا الوحيد اللي في الجزائر اللي نمشي بهذا المبادئ في طريقتي الخاصة. أنا الوحيد في الجزائر اللي عندي هذا style، نمشي بين مزجت بين لباس تقليدي، بين السياحة تاعنا، من خلال مشاهير نتاعنا الجزائريين. كما هنا عندنا دور كبير لأن نروجوا الثقافة تاعنا خارج الوطن. قبل ما نروحوا للمشاهير، نحكوا دائما على بداياتك، وشكون اللي اكتشفك ولا اكتشفت نفسك في هذا المجال، يعني حبك للسياحة والترويج والله للتراث؟ الصراحة اكتشفت موهبتي وحدي، بيني من كنت صغير كنت نلعب في رياضة البريك دانس. من صغري فنان كما نقولوا، ومشيت بها. اكتشفت نفسي اني نقدر نبدع في هذا المجال، من ثم انطلقت الحياة تاعي المهنية في هذا المجال. قل لي يا سيد علي بعدين.